يعني اكرم سلمان المفروض المشهد ما يتساهل فيه، لازم ينزل حتى لو مصاب، لان لعبه مصيرية وتتعلق بمصير 27 مليون ينتظرون، وهاي الشغلة هاي الجماهير يعني لازم. طلعنا. طلعتوا؟ الحمد لله. الحين زعل كبير، زعل على العراق كله، احنا مو بس على الفريق، احنا قاعد نزعل على العراق كله. مو احنا، مو العراق، مو هيك هو العراق اصلا، مو هيك العراق، بس الله اللي جاز كان السبب. كل السبب، كل السبب. كلهم. شو اللي خلاها العالم كلها تجي؟ شو اللي خلاها تجي لهنا؟ بس كل العالم بيطلع. بس مو السبب بولدنا، لا.